عليكم اخوان الاخوات، اتمنى تكونوا بخير. نكملوا في البروجي جيستيون كوميرسيال. بالنسبه اخر مره شفنا لو سو فورمولير ديتاي دو بي ال. كتذكير كنا درنا ان فورمولير بازي سور اون روكيت اللي سمينا ار ديتاي بي ال اللي كتكالكولي كتليستي لي دوني ديال ديتاي افيك لور كالكول، يعني بور كالكولي مونطون هور تاكس، مونطون تي في اي مونطون تي تي سي. وبالنسبه حاجه اخرى درنا هي كنا زدنا اون اجوتي دي شون في لا طابل بون ليفريزون. لو شون الاول هو توتال اور تاكس اي توتال تي في اي توتال تي تي سي. غادي نكملو دابا لا كرياسيون ديال لو فورمولير ديال لاجو اللي عنده اللي غادي يروغروبي جوج ديال لي فورمولير. الفورمولير الاول غيكون فيه les informations ديال bon livraison. plus que ça غيكون فيه عاوتاني لي ديتاي، يعني روغروبي معاه لو فورمولير ديتاي د bon livraison. اذا بحال هذا الشكل هذا اللي عندي ديجا مصايب كتذكير. دونك هذا الفورمولير غيكون فيه دو فورمولير. alors premier formulaire غيكون فيه les informations ديال bon livraison، غيكون فيه دو زونغلي زائد ديتاي د بي ال. لونغلي الثاني غيكون فيه ديتاي د بي ال. اذا هاد ديتاي بي ال غيكون فيها لو سو فورمولير اللي صايبت من قبل، هو اللي سميناه حنا اس اف ديتاي بي ال. هاد سو فورمولير غيبقى يجينيري لي كالكول، وهاد لي كالكول غيتستوكاو في هاد لي زوبجي اللي عندي الفوق. دونك عندي توتال اور تاكس، توتال تي في توتال تي تي سي. اون فوا نفاليدي لو كالكول بار لو بوطون فاليدي، غادي تستوكا هاد الريزولتا ديال هاد لي دو ديال هاد الفورمولير بون ليفريزون، غادي تستوكا في لا طابل بون ليفريزون اللي كنا صايبنا فيها ديجا هاد لي كالكول بالنسبه لتوتال اور تاكس، توتال تي في اي توتال تي تي سي. اذا على بركه الله غادي نعطيكم لو برانسيپ. اول حاجه غنبدا ندير لا كونستيتيسيون ديال هاد الفورمولير. غنكليكي سور انولي، غنمشي لا باز دوني ديالي غنمشي لونغلي كريي، غادي نعاود نكري فورمولير من جديد. كريي كرياسيون دو فورمولير. الفورمولير هذا غنالارجيه شي شويه، اللي غيكون تقريبا واصل حتى سكا تقريبا 34 باغ اكزومبل، 34 اولا 35. بالنسبه غادي نزيد له جوج ديال لي زيليمون او جوج ديال لي كونترول، لونطيت ديالو و البي. دونك كنجي لو فيد كنكليكي باليمين، كنختار لا كوموند اون تيت بي فورمولير. دونك كتلاحظوا معايا هما تزادوا، عاود تزاد لونطيت بلس لو بي. لو بي غادي نماسكي، غادي نجرو الفوق. بالنسبه لا زون ديتاي غنكبرها شي شويه، نلاحظوا معايا كتوصل حتى جوسكا لا ديستانس ديال 10. دونك غادي نكبرها شي شويه حتى تقريبا حتى 14. دونك فوالا جوسكا 14. فوالا دونك هادي هي لا ديمونسيون اللي غنختار. بالنسبه لو فون ديال لو فورمولير في لونطيت غنمشي نكليكي، غادي نشونجي لو رومبليساج نفس الموديل دو كولور، وغادي نرسم l'objet image. donc غنجي لهنا البوطون l'onglet création insérer، غادي نمشي لباركورير ونمشي للدوسي ديالي بيرو ايكون. دونك ليماج هي هادي، دونك اختاروا اللي عجباتكم وغادي نرسم اون ايماج في هاد لا بارتي هادي في لونتيت. فوالا كوم سا. حاولوا لونطيت ما تفوتوش جوج ديال لي سنتيمتر في لاوتور. تري بيان، رسمت ليماج. دابا غنرسم حداها زون دو تكست. مي قبل نسجلوا الفورمولير هو الاول، كليك على اونجستري. فوالا دونك نعطيه اف تيري 8 اجو تيري 8 بون livraison. اوكي دونك حدا ليماج غادي نرسم جوج ديال لي زون دو تكست. غنمشي لو كونترول ا بي، نرسم هنا شي واحد هنا باغ اكزومبل هنا. داكوغ نحاول نديبلاسيهم شي شويه.
غادي نسيليكسيونيهم بجوج. دونك غنحاول نحدد لهم شي طاي. باغ ديفو غناخد لا طاي 14 باغ اكزومبل. غنمشي باردون لا بوليس ناخد اريال بلاك la taille 14, couleur de texte blanche, le blanc. On retard le remplissage transparent et le contour transparent. Très bien. بعد غنمشي l'onglet organisé, غادي ندير نكليكي على البوطون empiler. فوالا باش كيرجعو بحال شكل الطابلو. حتى في ديبلاسمون تيسهل، حتى في لا ديمونسيون كتسهل. دونك غنحاول اجوستي هاد الكونترول هذا. نقربو شي شويه ليماج، كيكي على 4 فلاش ديبلاسي شي شويه. دونك غادي نكتب هنا في ليتيكيت بي بوين ال numéro espace 2 points. فوالا نقص شي شويه هادي. من بعد نسيليكسيونيهم بجوج، ندير كونترول سي بور كوبي، كونترول في بور كولي. فوالا انا دوبليكيت لو كونترول. من بعد نسيليكسيونيهم بجوج، ندير دو كونترول توجور اورغانيزي، ندير عاوتاني امبيلي، نعاود نديبلاسيهم فين كانوا. تري بيان. بالنسبه ليتيكيت الثانيه غنكتب فيها كليون. هاد لي دو شون هادو، هاد لي دو كونترول، هاد لي زيتيكيت غنالينيهم ا دروات. نزيد نقص شويه لارجور ديال لي زيتيكيت. فوالا كوم سا مزيان. بالنسبه للكونترول هذا غادي الارجي شي شويه حتى تقريبا نديرو حتى ل 19 كان 19 باغ اكزومبل. تري بيان. نسجل مره نسجل. رسم عاوتاني لي زون دو تكست الفوق اللي غيكون فيهم التوتال لي طوطو 3. غنمشي عاوتاني كرياسيون ا بي. دونك ابتداء من هنا رسم كليكي تيترسمو جوج. غادي نسيليكسيونيهم بجوج، اورغانيزي. غادي نمشي ندير بعدا نعط شونجي لهم لا كولور باش يبانو ليا. لا بوليس سي توجور اريال بلاك، لا تاي 12، لا كولور بلانش، الكتابه رومبليساج. رومبليساج غنخليه هو الاخر، كونتور غندير الكولور بلانش. بالنسبه للرومبليساج ديال كل وحده غادي نبدل لها الكولور. باغ اكزومبل غنسيليكسيونيهم دابا، غندير لهم شي رومبليساج موحد، من بعد نبدلو ندير هاد لو روج فونسي باغ اكزومبل. تري بيان. باش يبان لكم هنا هادي غادي نكتب فيها ليتيكيت، غادي نكتب فيها توتال اور تاكس، توتال اشتي. فوالا. بالنسبه ليتيكيت نبدل لها الرومبليساج، ندير لها البلو فونسي باغ اكزومبل. غادي نسيليكسيونيهم بجوج وغنمشي لاورغانيزي، غندير طابيلير باش يرجع بحال الطابلو. دونك هو هذا رجع الفوق وهذا لتحت. دونك غنحاول نديبلاسي هاد لو شون لا زون انديبوندون عند ليتيكيت، نبقى بارك عليها كوم سا. نحاول نديبلاسيها كوم سا. شي مرات ما كتبغيش تخدم خصك تكليكي عليها بوحدها، تكليكي في لو في، تكليكي عاد تحركها تقربها على الاخرى. دونك اوتوماتيكمون كيوليو اتاشي. فوالا غنحاول اجوستيهم بجوج. دونك ناخد نفس الميزور بالنسبه لا هوتور. فوالا نزيد شويه في اللارجور، نقربهم عند هادو بارتيغ من 19.5. نمشي الفورما سونطري، نزيد شي شويه بجوجهم في لاوتور، نقص شي شويه لاوتور. من بعد نحيد منهم هاد الفراغ اللي بيناتهم باسكو كيكون واحد ليسباس فيد. دونك غنسيليكسيون بجوج، اورغانيزي، غادي تلقاو فيها رومبليساج دو كونترول اوكان. طون باش كيرجعو اتاشي. حتى هنا فوالا باقي عندي ليسباس، نزيد شويه نالارجي شي شويه.
تري بيان. بعد نسيليكسيوني هذا بجوج وندير لهم كونترول سي كونترول في، دونك هاي دوبليكا غنجيب واحد اخر هنا حداه. باردون مخصيش نحطو حداه لان كيولي لينيير، دونك نحاول نحطوها فشي بوزيسيون هنا، بعد نديبلاسيه بار كلافي بلي فلاش دو ديريكسيون كوم سا مزيان. بعد هذا نديرلو عاوتاني كونترول سي كونترول في ونديبلاسيه هنا في هاد الجهة عاوتاني على 3 المرات، دونك كيما شفتوني ديبليكيتو على 3 فوا. ولا هذا اتاشي، غنلغي العملية. فوالا سي بيان. نحرك هذا الشيء نو صافي سي بيان، دونك مزيان. غادي هذا شويه نحركو شي شويه باش يبان ليسباسمون، هو هذاك لي كاري يولي هو تري بيان كوم سا مزيان. هادي هاد ليتيكات ترجع سميتها توتال تي في ا، هادي توتال تي تي سي. انتري جونغيستر. بالنسبه لهاد لي كونترول غنعطيهم اسماء من دابا، دونك هادو ما جاوش الينيي مع بعضياتهم، شي حاجه ماشي هاديك. دونك نحاول نسيليكسيوني هادو اللي بالزرق لي زيتيكيت وندير هنا تاي اسباس توجور في لونغلي اورغانيزي او بلو غون. فوالا سي تري بيان. لو دابا الينيي عندهم نفس لا ديمونسيون تري بيان. نبدا بلو شون الاول، دونك هذا اللي فيه انديبوندون ديال توتال اور تاكس، نديرلو على توش اف 4، دونك نمشي لونغلي توت، نطلع شويه الفوق، نعطيه الاسم توتال اش تي. سبا لو فورما غيكون فورما ستاندار، دونك نختار ستاندار. ننتقل عاوتاني لو شون الثاني اف 4، نقص شويه من هادي كيف هذا الثاني هذا، دونك هو تبدل ليا، نرجعو السميه ديالو توتال تيفيا، نسد ب اف 4 باردون باقي ما كملش، اي لو فورما ستاندار. وبقى لي هاد لو شون الثالث اف 4، دونك نسميه توتال تي تي سي. هادو غنحتاجهم لانهم هما اللي غيستوكيو ليا لي ريزولتا د كالكول في لا طابل بون ليفريزون. دونك زائد لو فورما غادي نختار ستاندار اف 4. اذا نرجع نسجل، غنرجع عاوتاني لهاد لو شون هادو، نجي نكحزهم شي شويه باش نربح شويه ليسباس، نقص شويه من الديتاي، نطلعو شويه الفوق الديتاي كوم سا، نزيد شي شويه نالارجي هاد لا زون هادي تري بيان. بالنسبه لو شون الاول اللي مقابل مع باء النيميرو هذا اف 4، غادي نمشي لو نون ديالو، دونك نمشي للفوي دو بروبريتي ديالو، لو نون غادي نعطيه تيتر تيتر اي دي باء ال، دونك يعني نتما غيتافيشا النيميرو دو باء ال كوم ان تيتر. وهذا الشون الثاني اللي تحت منه هذا حتى هو غنعطيه اسم، هو تيتر سيلتي يعني تيتر كليو، اختصار ديالو. دونك هادو غنحتاجوهم من بعد، عقلوا عليهم. جونغيستر تري بيان. غادي نجي عاوتاني نرسم دو زونغلي. اذا وصلنا دابا لمرحله كملنا لونطيت، غندوزو لي زونغلي. بالنسبه لي زونغلي هما هادو كتشوفوهم هادو انفورماسيون اي ديتاي. الوغ غيكون في جوج ديال لي باج او جوج ديال لي زونغلي، يمكن تزيد على حسب البوزوان ديالك. دونك فوالا نرجعو لابليكاسيون ديالنا. الوغ غنمشيو لونغلي كرياسيون. كرياسيون غنلقاو لو كونترول اونغلي، هو هذا كونترول اونغلي، كنكليكيو فيه كنرسمو كنديسينيو هاد لو كونترول ابتداء من هنا مثلا تحت من الديتاي، يعني في لا زون ديتاي نحاول نطراسيو من بعد
هما راه تيخرجوا لكم جوج ديال لي زونغلي بار ديفو، هذيك الساعه كتاجوستيهم بلا سوري. دونك نحاول نجيبهم هنا مثلا في لاوتور ملي كتشوفوا هنا. دونك نقدر نزيد شي شويه في لاوتور، فوالا نجيبهم هنا مثلا داكوغ. وبالنسبه للارجور غنحاول نجرهم شي شويه من الجنب حتى فين كيسالي الفورمولير نورمالمون. نجيبهم حتى ل 34 باغ اكزومبل. فوالا نسجل كونترول اس. بالنسبه كيفاش غنغونومي هاد لي زونغلي، كنكليكي في لونغلي الاول كندير لا توش اف 4. دونك هو سميتو بار ديفو سي باج 40. اذا في لونغلي توت غنعطيه اسم بغيتي ديرو، دونك كتبها باختصار، نكتب له بي جي انفو يعني انفورماسيون انفو، ولا ليجوند اللي غتخرج فيه هي انفورماسيون انفورماسيون افيك اس. اونتري كتلاحظوا هو تبدل لو تكست. نرجع لونغلي الثاني نكليكي فيه في لا في بروبريتي ديالو الثانيه سي بي جي ديتاي. دونك هنا غنكتب فيه لو تكست ديتاي، لا ليجوند سي ديتاي بي ال. اونتري غادي نسجل. ممكن تقادو لهم فورما ديالهم، دونك سي سامبل. دونك يمكن لك تستعمل تكليكي كوم سا باش كيتسيليكسيون هاد لي دو زونغلي. دونك ملي كتكليكي عليه راه كيتبدل، كيرجع بحال اللي باللون ديالو بيض. دونك نحاول نشوف هكا. نمشي لونغلي فورما نديرلو شي بوليس، نديرلو اريال بلاك باش كيبانو واضحين. اريال بلاك كولور نوار، كولور الكتابه سي لو نوار. تري بيان باش يبانو واضحين. يمكن لك تاخد اللون اللي عجبك، ناخد هنا غير لو نوار. تري بيان غنسجل. غادي نرسم في لونغلي انفورماسيون راه ديجا ماكتيفي، غنرسم زون دو تكست. دونك نمشي كرياسيون. دونك كتكليكي انفورماسيون كيرجع لداخل ديالو بحال لي اونكادري بلورانج، هو هذا باش تعرفوا راه ماكتيفي. كنختار ا بي. دونك باش تعرفوا راه انتراكتيف، كتحط السوري فيه كيرجع لو كولور ديالو نوار. دونك غنرسم هنا شي زون دو تكست كوم سا، تكون كبيره شويه. فوالا دونك نقادو شي شويه هادو. دونك هادي غيكون فيها النيميرو دو بي ال، ليتيكيت سي نيميرو بي بوان ال دو بوان. بون نسيليكسيونيهم بجوج باش منبقاش نتعذب. كنمشي لاورغانيزي امبيلي. فوالا دونك نمشي لفورما ندير لهم بوليس، ندير لهم اريال بلاك، la couleur noire par défaut et la taille 14. شبان واضح هادشي. نزيد هادو نكبرهم شي شويه بالنسبه للاوتور واللارجور. فوالا كوم سا مزيان. غادي نسيليكسيوني لو شون هو انديبوندون، نعطيه شي كولور دو كونتور. ماشي كونتور غناخد البلو. فوالا سي كوم سا مزيان. نزيد شويه برو surtout largeur ديال la zone indépendant. d'accord. sélectionnيهم بجوج، كنترول سي كنترول في. غيكون عندي فيه 5 ديال لي شون. دابا كاين جوج، كنترول في وحده اخرى، كنترول في وحده اخرى، كنترول في وحده اخرى. دونك هما عندي 5. غادي نسيليكسيونيهم كاملين ونمشي لاورغانيزي امبيلي باش كيرجعوا اتاشي. غادي نزيد لهم شويه في ليسباسمون. دونك غنسيليكسيون كاملين توجور اورغانيزي. دونك عندنا هنا فوق كاينه رومبليساج دو كونترول، غندير موين ماشي اترو، نزيد يتباعدوا. تري بيان. دونك هنا غادي نكتب لو شون الثاني هو ليتيكيت ديالو هو كليون. هذا غيرجع الاسم ديالو سي داتس وهذا سي مود وهذا سي observation. Entrée.
اي اوتوماتيكمون كيتاجوستاو راسهم. غادي نسيليكسيوني هادو لي زيتيكيت، نمشي الفورما نديرهم اليني ادروات، ندير لهم لا كولور دو تكست بلو بحال اللي خديت بالنسبه الاخرين. دونك سي بلو. تري بيان. هادو خصهم بلو نورمالمون، درت لهم بلو كلير ماشي مشكل. كونتور نورمالمون بلو هو هذاك، هذا اللي خصو يكون بلو ماشي بلو فونسي. دونك سي بلو. تري بيان. غادي نسجل جو فارم. غادي نبدل لهم الاسماء ديالهم. غنبدا بالشون الاول ديال نيميرو دو بي ال، كليكي فيه اف 4. لو نون ديالو المهم غنحتاج لو نون، دونك غنسميه txt id bel entrée. غيكون ان شون اللي كتشوفوا معايا في لابليكاسيون اللي مصايبه، سي ان شون اللي يكون يعني ما عندكش حق تكليكي فيه، يعني كيافيشي الريزولطا وصافي. دونك فوالا نرجع لابليكاسيون ديالي. دونك غنمشي من بعد الدوني، لونغلي دوني غادي نعطيه فغويي غندير فيها وي و اكتيفي نو. زايد نديرو له شي رومبليساج كون فو فولي. دونك غنختار مثلا هاد لا كولور هادي مثلا، نعطيو لامبورطونس، هذاك هو الاي دي. لو شون الثاني ديال كليون، هاد لو شون غيرجع لائحة الاختيارات، الاسم ديالو غيتبدل، زائد غنرجع لائحة الاختيارات اللي غيكون فيها اسماء ديال لي كليون بحال اللي عندي هنا ديجا مصايبه في لا باز دوني ديالي. دونك ها هي فيها ليست ديرولونت، فيها الاسماء ديال لي كليون. هي في الاصل راه اي دي، الاي دي راه ماسكي، ولكن تي افيشي ليا لي نون. ينفع نختار لو نون راه هو غيستوكي الاي دي. دونك نرجع لا باز دوني ديالي. دونك غنكليكي باش نحول هاد لو شون ليست ديرولونت، كنكليكي ليه باليمين كنلقى remplacé par zone de liste déroulante. اوتوماتيكمون كتختار زون دو ليست ديرولونت، كتخرج ليا لائحة الاختيارات. كنمشي لونغلي دوني، نعطيه بعدا اسم شلتوت. الوغ غندير txt id clt، وغنمشي لونغلي دوني. هنا كنتبه لواحد لوبسيون سميتها اوريجين سورس، خصها تبقى طابل روكيت. كنجي هنا لو كونتوني غنعيط عليه من لا طابل كليون انطلاقا من واحد لا روكيت. كتخرجوا هنا في كونتوني نقاط التتابع كتكليكيو فيها. دونك كتختاروا لا طابل اللي غتجيبوا منها لا فورماسيون هي كليون. كليكي على دو فوا ونفيرمي، وغنختار لي دو شون الاولين الاي دي هو زد و لو نون كليون. ولو نون د كليون غيكون تريي. غنجي نكليكي هنا تحت منه، غادي ندير كرواسون، يعني غيرتب لي الاسماء ديال لي كليون تصاعديا. فوالا غنسجل، غنفيرمي هاد لا روكيت. جو كليك سي اون روكيت اللي كتحول لونغاج اس كيو ال، نشوفوه من بعد ان شاء الله. وي جونغيستر. كنزيد كيلكو بارامتر اللي غنزيد. الوغ غنمشي لونغلي فورما، نومبر دو كولون لان نختار جوج ديال لي كولون في لا روكيت، غنكتب هنا جوج او ليو دو ان. واللارجور تحدد العرض ديال كل كولون. بالنسبه للكولون الاولى غنماسكي غندير فيها زيرو، والكولون الثانيه ندير فيها شي لارجور كما كانت. المهم نكتب 5 مثلا، ولا مثلا اولا 6. المجموع ديال 5 زائد 0 هي 5. دونك غنمشي عاوتاني لارجور دو ليست تندير فيها المجموع هو 5. اونطري غادي نشوف الريزولتا، غنسجل، غنمشي ندير المود فورمولير. غتلاحظوا معايا هي لا ليست هي كتكون هنا، اللي كليكيتي هي كتخرج. الوغ كتبان فيها غير الاسماء ديال لي كليون والاي دي ماسكي. تري بيان. نرجع لمود كرياسيون، نمشي لو شون دات عاوتاني، هذا لا فيت بروبريتي ديالو. غنمشي لونغلي توت، غنعطيه اسم txt date bel entrée. بالنسبه للفورما غادي نختار فورما لا دات ابريجي. ناخذوا الفورما اللي عجباتكم، نختار دات ابريجي.
زائد فالور باغ ديفو غيكون فيها لا دات دوجوردي، غتبقى تخرجت لا دات تلقائيا. دونك غنمشي لونغلي دوني، عندي هنا فالور باغ ديفو، غادي نكتب فيها لا فورمول ايغال date. La fonction date في l'access هي la fonction qui renvoie la date système. دونك دوبل كليك على هادي كتفتح لي قوس كنسدو من بعد. غادي نسجل ونشوف النتيجة. غنمشي لمود فورمولير، فوالا كتلاحظوا معايا هو عطاني لا دات دوجوردي. نرجع عاوتاني مود كرياسيون، المود تا هو خصني نعمرو ليست دي رولونس. غنرجعو ليست دي رولونس، غنكليكي عليه دابور بلس كليك دروا remplacé par zone de liste déroulante. هاد لا زون دو ليست ديرولونت ما عندهاش سورس، ما عندهاش مسجله في شي طابل، دونك غنضطر نكتبها مانيوالمون. اذا اول شيء غنمشي لونغلي توت، غنعطيه اسم نطلع شويه الفوق، اسم سي تيستي مود بيل. غنمشي لونغلي دوني، دونك عندنا هنا اوريجين سورس طابل روكيت، غادي نرجعها ليست دي فالور. وكنمشي دابا الكونتوني، كنكليكي على نقاط التتابع، هنا كندخل لي فالور اللي غيكونوا في لي مود ريغلومون. دونك غنكتب المود الاول سي اسبيس، كنرجع لستارب اونطري باغ اكزومبل شيك افي. شوف انت المود اللي يعجبك، فيرمون نديرو كريدي، يعني ما خلصش غيتسجل كريدي. دونك بغيتي تحدد لا فالور باغ ديفو تبقى تخرج باغ ديفو، غنحدد ليسبيس. دونك غنجي هنا فالور باغ ديفو، غندير اسبيس اي اوكي. داكوغ، هما كيبانو ليا الكونتوني هنا تسجل سيباري افيك ان بوين باغ دي بوين فيرغول، وحتى الفالور باغ ديفو كتبان ليا هنا، ها هي تكتبات راسها اونتر لي كيمي اسبيس. تري بيان، غادي نسجل ونشوف النتيجه. نمشي لافيشاج، فوالا كتلاحظوا ليسبيس، وهنا رجعت لائحه اختيارات. تري بيان، حنا كملنا هاد العمليه هادي. دونك نمشيو لحاجه اخرى. غادي نشوفوا دابا المرحله التاليه، نزيدوا البوطون فاليدي اي انولي. ديجا عندي كاينين في الفورمولير اللي قبل، غنفتح الفورمولا اجو ارتيكل بالمود كرياسيون، غادي نكوبيهم ونكوليهم وصافي. ها هما عندي هنا سيليكسيونيهم بجوج، غندير كونترول سي، نمشي نسد هذا صافي، نفتح هذا بمود كرياسيون، نجي هنا لتحت باغ اكزومبل هنا ندير كولي، وهما غيجيو الفوق بحال هكذا، وغنديبلاسيهم هكذا مانيوالمون، نجيبهم من هنا لتحت، فوالا كوم سا. شوف شويه الوسط كوم سا. تري بيان، فوالا هادو عندهم اسماء ديالهم اف 4. اف 4 هذا الاسم ديالو هو بيتين فاليدي، عنده لاكسيون سميتو ديجا سميتو بيتين فاليدي، عنده ليفينمون ديالو سور كليك غنمسحو سوبريمي تندير له ليفينمون من جديد. والبوطون انولي نفس الشيء، اسم ديالو هو بيتين انولي، وغن ايفينمون ديالو غنمسحو. تري بيان، غادي نسجل باش نربح الوقت. غادي ندوز دابا نانتيغري لو فورمولير ديالي. باردون سمحوا لي نشرب ونرجع. انتيغري لو سو فورمولير، دونك غنزيدو هنا في هاد البلاصه هادي. دونك سدادي غنمشي نفتح لو فورمولير ديتاي، لونغلي ديتاي، ها هو عندي الفوق، ها هو عندي هنا. دونك غنوريكم كيفاش لو سو فورمولير هو ديجا عندي، ها هو هنا سميتو اس اف ديتاي، كنجهزو وكنجليسي هنا، ملي كنجليسي كيخرج ليا ان فورمولير فوسط سو فورمولير فوسط فورمولير. فوالا كوم سا. نحاول اجوستي، ديجا في واحد ليتيكات غنمسحها، هادي اس اف ديتاي نكليكي ليها سوبريمي، وغادي نحاول ديبلاسيه، نجيبو شي شويه هنا الفوق، فوالا كوم سا، وناجوستي على حساب لونغلي ديالي. دونك نحاول نزيدلو شويه في الارتفاع، دونك فوالا نقربو شويه لهذا. دونك نجيب هذا شويه الوسط هكا.
فوالا في اللارجور راه هو هداك مقاد ما نحتاجش. نشوفوه دابا نمشيو للمود فورمولير كليكيو على ديتاي بي ال. فوالا هذا سو فورمولير كيخرج ليا ديجا. كاين مشكل سو فورمولير كيخرج انه كيافيشي ليا لي دوني كاملين. دونك نورمالمون خصوش يعطيني لي دوني بحكم هاد البي ال باقي ما مسجلاش. اذا خصو يعطيني خاوي تندخل البي ال تدخل البي ال عاد يبدا يعطيني الحق باش نسيزي هاد لي زانفورماسيون. اذا غنمشي لمود كرياسيون باش غندير لا ليزون ديال هاد الفورمولير مع لو سو فورمولير ديتاي بي ال مع الاي دي بي ال اللي غتكون غتخرج تلقائيا. دونك غنسيليكسيونيه من هنا. تابعوا هنا لا سيليكسيون خصني من كليكي عليه كوم سا يعطيني انكادري بالاورانج. عندي لا فوي بروبريتي اف 4 غنمشي لونغلي دوني. دونك هنا خصو يطلع لي الاسم ديالو اس اف ديتاي بي ال ما خصش يعطيك شي حاجه اخرى. شامبير لو شامبير هو ملي غيجي لو شون برينسيبال هو تي اكس تي اي دي بي ال. هاد تي اكس تي اي دي بي ال هو اللي رسمت قبيله في لونغلي انفورماسيون. شون فيس هو هذا. دونك لا ريلاسيون غتكون بين هذا وهذا. دونك ها الشون فيس هو هذا اللي سميتو اي دي بي ال. دونك نكتب هنا اي دي بي ال انتري ندير اف 4. دونك لاحظوا معايا شي ديتاي فوالا عطاني خاوي. ولكن الا كانت هنا شي بي ال عندي ديجا مكتوبه هنا راه غيعطيك الحق باش تسيزينا. تري بيان. دونك كيلكو زانفورماسيون دابا غنديرو دابا اشياء. اول شيء اللي غنديرو هي الفورمولا حاولوا نردوه بحال فونيتر ديالو ترجع انديبوندونت. غنمشي لمود كرياسيون اف 4 غنمشي هنا الفوق في لا ليست ديال فو بروبريتي وغنختار فورمولير. الوغ فورمولير فوالا غنمشي لونغلي تو تحسن. دون لا ليجوند غنكتب فيها اجو بون de livraison. هادي العنوان ديالو. فنتر كونتكستويل غندير لها وي. سونطراج اوتو لا غنردها وي حتى هي. افيشي لو سيليكتور نو غترجع نو. ديبلاسمون بوطون ديبلاسمون نو. زائد البوطون باردون زون دو كونترول بلاصة وي غردوها نو. اذا غادي نسد اف 4 نسجل نعاود نفتح الفورمولا غتلاحظوا هو رجع فنتر انديبوندونت. تري بيان هادشي اللي بغيت. دونك نمشي للديتاي فوالا هو كيبان واضح. اذا لي زونغلي هما عندي الفوق فوالا. نحاول شويه نقص شويه لارجور كليكي عليه باليمين. بالنسبه لهاد لي شون هادو خصهم يرجعوا ما عنديش لا هذا لا هذا تا توتال وتوتال تي في خصوش يبقى يتحط فيهم كورسور. هي هادي دابا نديرها مود كرياسيون باردون. كيسكو جي في سمحوا لي الله يرضي عليكم تبلونطا ليا هاد لابليكاسيون. نعاود نغلونسي لابليكاسيون قالي شي بوغ. دونك نلغي هادي نعاود نفتحها من جديد. دونك هي هادي جيستيون كوميرسيال. دونك ان بروبليم دونك كنحاول نشوف كيفاش ريكوبيري هاد لا باز دوني. دونك هي هادي فوالا هي هادي نورمالمون هي هادي فوالا مود كرياسيون فوالا. فوالا اول شيء غنبدا بهاد لي شون هادو هاد الجوج هادو نحاول نسيليكسيونيهم بجوج باردون. نحاول نسيليكسيونيهم كوم سا باش مي نخرج معاهم شي اوبجي اخر فوالا. لا
هذا وهذا. دونك هذا وهذا. غنمشي لونغلي دوني، غادي ندير فغويي وي، اكتيفي نو، وهادو ثلاثة بيهم هادو تا هما نسيليكسيونيهم F4. دوني فغويي وي، اكتيفي نو. هكا باش كنمنع نمنع لوفيرت انه يتحط فيهم الكرسر. دونك الا مشيت للمود فورمولير تلاحظوا معايا مبقاش عندي الحق نكتب. دونك فوالا تري بيان تري بيان. نرجعو نسجلو، نرجعو مود كرياسيون. اي دونك il y a un bug هنا في مود كرياسيون، كندير مود في دوني. فوالا انا عرفت المشكل شنو كنت كندير. دونك هذا باش ما يبقاش واخد ليا لاسباس بزاف نخدم. دونك جو كليكي على هذا، نقص شويه من لارجور. فوالا شويه الحجم ديالو عريض. عرفت علاش؟ لان داك لو سو فورمولير اللي درت هذا هو اللي واخد هاد ليسباس كامل. دونك هذا خصني شي شويه نقص منه هادو، اولا نحركهم شي شويه جهه اليسار كوم سا. نمشي بالنسبه لو تيتر نربح شويه ليسباس. دونك فوالا هاد لو سو فورمولير نقص منه. يا ماشي مشكل ماشي مشكل. انا على حسب ليكرون ديالي ما عطاني شويه زايد، دونك نقص صافي نديرو في 35. سي تري بيان. دابا مزيان. غادي نسجل. دونك بون لا بوليس ما كبراتش. دونك اريال. دونك j'enregistre et la couleur noire. تري بيان. من بعد دابا كملنا لا كرياسيون ديال الفورمولير. دابا غنبداو لوطوماتيزاسيون ديال لي زيفينمون اللي غنحتاجو. اول ايفينمون غنكري واحد روكيت بعدا اللي غتاجوتي ليا البال. البال نورمالمون اللي غتبقى اللي نورمالمون اسمحوا لي الله يرضي عليكم. البال نورمالمون فين ما كنفتح الفورمولير خص نورمالمون تسجل بال طومبوريرمون مؤقتا. يتسناك انت ديك الساعه حتى تفاليدي لونجسترومون. بحال دابا انا عندي هنا 27 الا فتحتها نهبط شويه هادي، نمشي لا طابل بون ليفريزون غنلقى غن اكتواليزي غنلقى هو ديجا تزادت 27 مؤقتا تسجلات، لان بها غادي ريكوبيري النيميرو في هذا اللي غيخرج ليا هنا في الفورمولير اللي هو اللي غيتعطالو الحق باش تيزيد الديتاي ديالو. الا ما كانش هذا مسجل ما يمكنش الديتاي تعمر فيه، غيعطيك ايرور حيت كاين غولاسيون. دونك اول شيء غنبدا به هو نصايب هاد الروكيت هادي. سي اون روكيت داجو، سي اون روكيت داجو. غنمشي لونغلي كريي، غندير كرياسيون دو روكيت، غادي نسد هاد لا فونيتر وغنمشي للبوطون اجو او عندي هنا الفوق كليكي. دونك لو نون فين غادي ناجوتي لا طابل غناجوتي فيها هي لا طابل تي بون ليفريزون. كليكي على اوكي. من بعد غنشوف لي شون اللي غنضيف. دونك لي شون غنحتاج هنا عندنا خرجنا كولون فيها اجوتي. الشون الاول هو الاي دي بال، دونك عطيني لي دوني هما اي دي بال. الشون الثاني هو اي دي سي ال تي يعني اي دي كليون، دات بال اي مود بال اي اوبسيرف بال. دونك هادو مؤقتا غيتسجلوا تيتسناك فاليدي. عادي كونفيرمي لونجسترومون بالنسبه للتوتال اور تاكس و تي في و تي تي سي. اذا لو شون كوريسبوندون ديالو ملي غيريكوبيري اي دي بي ال غادي نكليكي هنا في لو شون بوطون دروا كريي.
Donc غنمشي la base données ديالي formulaire chargé هو f ajout bon livraison غيجيب النيميرو من la base donnée من txt id clt. donc ها هو عندي هنا txt pardon id bl voilà هو هذا source نفس الشيء بالنسبه ل id clt bouton droit créer projet نمشي la base donnée ديالي formulaire chargé ajout txt id clt. donc تسميتهم في الاول txt id clt نقلبوا عليه هنا تلقاو ها هو دوبل كليك اوكي. نفس الشيء بالنسبه لو شون الثالث la base donnée formulaire chargé formulaire date txt date bl اوكي. mode تاهي créer formulaire chargé c'est ماشي هذا دونك هذا ماشي الاس اف txt mode bl هو قال لي اخر شون هو ديال observation نفس العمليه formulaire chargé ajout txt observe مازال ما غونوميتاش. غادي نسد هذا اول شيء شون سيت ما غونوميتوش غنرجع لبون ليفريزون انفورماسيون هو هذا الشون الاخراني وهذا سي شويه نالارجي هذه كليكي فيه دونك نمشي لتوت غادي نسميه txt observe bl entrée غنسجل باش يتعرف نرجع للروكيت ديالي لهاد لو شون هذا كريي نعيط عليه من بروجي formulaire chargé f ajout دونك غتلقاو هنا سميتو txt دونك غنقلب عليه alors observe فين هي هي donc هي لي double clic ok j'enregistre la requête donc on se met r-8 ajout -8 bl r ajout bl je clique sur ok fermé. la requête reste une requête d'action هي كتسجل الا كليكيتي عليها دو فوا فتحتيها ضروري غيعطيك هذوك لي زيرور لان هادو باقي ما مفتوحينش لان خاويين دونك سي نورمال غيعطينا هاد الميساج خاوي لان ما كاين والو دونك جو فيرم باقي ما فيه حتى شي انفورماسيون. دابا ندوزو العمليه ديال الماكرو اللي غتسجل ليا الرقم التلقائي ديال النيميرو بي ال اللي غيخرج ليا انطلاقا من اخر رقم عندك في لاطابل بحال دابا انا عندي اخر رقم هو 25 غيزيد عليه واحد وغيردو 26 من بعد غادي اكزيكوتي لا روكيت باش غيسجل هذاك النمره اللي تافيشات هنا غتزاد مؤقتا. اذا هنا غنكري واحد الماكرو بازي على الفورمولار يعني سور لوفيرتور دو فورمولار. الفورمولار هو عندي هنا غنجي لهنا الفيل بروبريتي ديالو غنختار فورمولار من لا ليست غنمشي لايفينمون غنقلبو على سور اوفرتور دونك هو ايفينمون سميتو سور اوفرتور كليكو على نقاط التتابع اوكي دونك غنكليكي هنا على البوطون افيشي توت لي زاكسيون نختار لاكسيون الاولى. لاكسيون الاولى هي ديفينير فالور دونك نقلبو عليها ديفينير فالور. alors celui définir la valeur في واحد لو شون هو سميتو txt id bl دونك لو شون هنا l'élément هو لو شون txt id bl غنختارو وهنا غادي ريكوبيري ليا لانفورماسيون ديال الاي دي انطلاقا الاكبر اي دي وغيزيد عليه رقم واحد. نستعن بلا فونكسيون ان زد
NZ غيكون في وسط منا لا فونكسيون ماكس دوم ماكس دوم. الفاريون ديالها هي ماكس دوم، هي اللي غتمشي تبحث لي على اكبر رقم في الاي دي. غنعطيهم الاسم ديال لو شون هو الاي دي بال. هذه ليكسبرسيون. بوين فيرغول دومين هو لا طابل، هو تي تيري 8 بون تيري 8 ليفريزون. خصني نكتبها صحيحه. سد كيمي بوين فيرغول. فوالا ماشي بوين فيرغول، ما فيهاش شي كريتير، غنمشي يقلب لي الرقم الكبير وصافي، وغنسد القوس ديال ماكس دوم. غتبقى لي هذا هو الفاريون ديال ان زد بوين فيرغول. قبل ما ندير بوين فيرغول اذا غيبقى لي الرقم الكبير وغيضيف له رقم واحد بلس 1. دونك هذا كله فاريون بوين فيرغول. الا كان الطابلو خاوي شنو هي لا فالور ديبار؟ هي واحد. دونك غنكتب واحد وغنسد القوس. موراها غادي اكزيكوتي لا روكيت ديال لاجو. نسيت واحد لاكسيون ما درتهاش، خصها تكون هي الاولى. خصو يكبر لي لا فونتر، غنختارها دابا سميتها اغروندير فونتر. هي تزادت، غنردها هي الاولى بالترتيب بارك ونجرها الفوق. غيكبر لي لا فونتر، عادي يدير لي هذه فا ديفينير الفالور اللي غتخرج في الاي دي ديال بي ال. من بعد غي اكزيكوتي لا روكيت. دونك غنحيد الميساج د لافيرتيسمون، نختار لاكسيون ديال افيرتيسمون تتبقى فيها نو. من بعد غادي يفتح لي لا روكيت. لاكسيون هي اوفرير روكيت. ها هي اسم الروكيت هي، دونك نكبر شويه هادي تبان ليا واضحه. لا ليست من هنا روكيت هي اجو ارتيكل. مود دوني هو اجو. فوالا هادشي اللي غيدير. نشوفو دابا العمليه. غادي نسجلو لا ماكرو ديالنا وغنسدوها وغنسجلو الفورمولار. لاحظوا معايا من غادي نمشي لمود افيشاج مود فورمولار، تشوف معايا الرقم غيخرج هو 26. فوالا عطاني تيكستي اي دي ارت. علاش؟ خصني نعرف علاش. دونك عندي شي ايرور هنا. هو عطاني بعدا 26 هنا. خصني نشوف هاد السميه منين جات. شوفوا هاد لا روكيت بعدا هي الاولى، لان بيتيت تكون هي اللي فيها المشكل. باردون لا روكيت اجو بي ال. الوغ نشوفوا هادو كاملين. هذا اي دي بي ال، اي دي هذا دات. دونك هادو صحاحين. مود بي ال والاوبسيرف بي ال كلهم كيتواجدوا في لو فورمولا اجون بون ليفرزون. دونك الروكيت صحيحه. شنو سميت هاد لو شون هذا؟ تيكسي اي دي بي ال. نمشيو للفورمولار ديالنا ليفينمون سور اوفرتور. شوفوا العمليه شنو درت فيها. دونك صحيحه. بون لا روكيت اختاريتها غلطه. لا روكيت هنا اجو ارتيكل، خصها تكون اجو بي ال. دونك خطا في الاختيار ديال لا روكيت. جو فيرم. دونك نمشيو للارتيكل. ربما يكون زدنا هاد الارتيكل، لا ما زادوش. دونك سي تري بيان. اذا نعاودو نسجلو نفتحو. دونك فوالا هو عطاني لو نيميرو 26. تري بيان. ولا هبطت هاد الفورمولار شويه ومشيت لا طابل بون ليفريزون غنلقاه هو تسجل هنا. هو مؤقتا هو تسجل. هو 26 لا دات ديالو المود ريغلومون زائد توتال عطا 0 حيت باقي ما حسبتش. تري بيان مزيان. اذا هادي كملنا. ندوزو مرحله اخرى، لا روكيت ديال سوبريسيون. دونك هاد لا روكيت سوبريسيون هي اللي غتسوبريمي لي الاي دي، اكزيكوتيها في البوطون انولي. اذا غنفتح هذا عاوتاني بمود كرياسيون. جونغيستر. بالنسبه للبون ليفريزون راه بقات مسجله فيها 26. غنمسحها كي عليها وندير سوبريمي باش نخدمها تنكمل. عاد نجرب. اذا غنمشيو نكري روكيت. كرياسيون دو روكيت بازي على لا طابل بون ليفريزون. نختار لا طابل بون ليفريزون. جو فارم و نختار غير الاي دي بي ال. اذا غنمشيو نكري روكيت. كرياسيون دو روكيت بازي على لا طابل بون ليفريزون. نختار لا طابل بون ليفريزون. جو فارم ونختار غير الاي دي. الاي دي بي ال. نختار غير الاي دي
دونك نجليسي ولا دوبل كليك وهنا غنبدل لو شون هو لو تيب دو روكيت هي سوبريسيون كليكي على سوبريسيون. اذا هنا الكريتير غيكون هو تكست اي دي بي ال اللي كاينه في الفورمولير دي سوبريمي ليا هذاك الاي دي بي ال اللي مفتوح دونك اي ريكوبيري من الفورمولير. دونك كليك ضربه على كريتير الاي دي بي ال كريي دونك غنجيبو من البروجي باز دوني فورمولير شارجي فورمولير اجو. اذا سميتو تكست اي دي بي ال هو هذا شون كوريسبوندون هو هذا. دونك غادي نسجل لا روكيت دونك غنسمي ار تيري 8 سوبر تيري 8 ما نديرش سوبر بواحد ندير لا اجو زعما كتسوبريمي هذاك لاجو ديك الاضافه اللي درتي ما عنديش سوبريسيون بي ال لان باش ما تعرفش بانك كتسوبريمي البي ال اللي بغيتي لاجو البي ال داكور نديرو اوكي. غادي نفرميها حيت لي روكيت بحال لاكسيون اللي درتي هكا تعطيك واحد الميساج دونك هاد الميساج خصوش يبقى يبان لان غنديرو في ماكرو. جو فيرم نخليه مفتوح نمشي الفورمولير ديالي اف اجو مود كرياسيون ديالو هو اللي غادي ندير فيه لا ماكرو في البوطون انولي نكليكي على البوطون انولي اف 4 نمشي للايفينمون سور كليك كليك على نقطة تتابع جينيراتور دو ماكرو اوكي نمشي البوطون افيشي توت لي زاكسيون دونك لاكسيون الاولى هي لافيرتيسمون نحيد لافيرتيسمون هو الاول فين هو افيرتيسمون هو هذا نو مورا غي اكزيكوتي لي لا روكيت سوبريسيون دونك غنختار اوفري روكيت هيا لا روكيت هي ار سوبر اجو بال فوالا شي اللي غندير من بعد غيفيرمي ليا لا فونيتر دونك لاكسيون الثالثه هي فيك فيرمي لا فونيتر دونك نقلب عليها هنا هيا فيرمي فونيتر تري بيان بلا انغيسترومون بلا حتى شي حاجه نديرو نو انغيستري نو. غادي نسجل لا ماكرو ديالي وغنفيرمي. غادي نجرب دابا واش خدام ولا لا. قلت لكم قبيله انه من غنمشي للمود فورمولير هو عطاني 26 ولا مشيت لهذاك لا طابل ديالي هي ديجا مفتوحه كنكليك على اكطواليزي نلقاها 26 سجلات ولكن سي جو كليك سور انولي غنعاود ناكطواليزي هي كتعطيني هنا سوبريمي شتا ناكطواليزي باش ما تبقاش تبان فوالا كتعطي 25 تري بيان. دوز دابا لاكسيون ديال الكونترول ديال تكستي اي دي سي ال تي هذا هو اللي غيبقى يتحكم في بحال دابا هو عندي ديجا مصايب الا اختاريت واحد الكليون من هنا كيبان ليا هنا في هاد لا زون هادي ديال اللي كنت سميتها تيتر سي ال تي اي شوا اختاريتي هنا غادي يخرج هنا. دونك غادي نمشي نفتح الفورمولير اف اجوت بون ليفريزون مود كرياسيون نختار هاد لو شون هذا اللي مقابل مع كليون سميتو تكست اي دي سي ال تي. اذا غنمشي لايفينمون بالنسبه لي ليست ما كيمشيوش معاهم سور كليك كيمشي معاهم ابريماج دونك غنمشي لابريماج غنكليكي على نقطه التتابع غنكليكي على بالنسبه لينا باش نعاود نذكركم ابريماج هي كاينه هنا ديال تكست اي دي سي ال تي نختار جينيراتور دو ماكرو غادي ندير اوكي دونك توت لي زاكسيون غيكونوا هنا اخترت افيشي توت لي زاكسيون. اذا لاكسيون وحده اللي غتكون هي ديفينير فالور دونك ديفينير فالور ها هي لو شون اللي غيسجل فيه لانفورماسيون هو تيتر سي ال تي لا فالور ديالو غيجيبها بلا فونكسيون ريشيرش ريش نوم اذا غيريكوبيري انطلاقا من هذاك الاي دي دونك نفتح ريش دوم فيها ليكسبرسيون هو لو شون اللي بغيتي تافيشي كوم ريزولتا هو نون سميتو نون سي ال تي باسكو هذا سميتو في لا طابل اللي عندي سميت لا طابل كليون سميتو نون كليون لا فالور بغيت نافيشي دومين هي guillemets c'est T client point virgule هنا غندير كريتير ديالي باش غيريكوبيريه ندير هنا كونديسيون شرط ديال guillemets
txt id cell t يساوي id cell t. ملي غيجيب هاد الكليون هذا غيجيبو بالاي دي، باسكو حنا ما عندناش حنا الشون تما سميتو، عندنا اي دي ها هو سميتو تيكستي اي دي سي ال تي. هذا القيمه ديالو اللي غتكون كتساوي الاي دي سي ال تي اللي كاينه في لاطابل، نكتبها ماجيوس كاينه في لاطابل تي كليون. دونك غنسد القوس ديال لا فونكسيون ريجدوم وغنسجلو لا ماكرو ديالنا وغنشوفو نتيستيو الفورمولار واش غيخدم ولا هذيك لا ليست واش غتخدم ولا لا. غنكليكي على انغيستري افيشاج مود فورمولار. فوالا اختار دابا شي واحد، شوفوا هنا غتبان، اختار هادي مثلا، هاي بانت هنا اكسترا فورماسيون، اي واحد اختاريتو كيبان هنا. تري بيان، كليكي على انولي باش ما يتسجليش هاد البون ليفريزون لانه باقي ما كملتوش. دابا غنمشيو عاوتاني نزيدو نشونجيو بعض لي بروبريتي في هذيك الفورمولار. نمشيو للمود كرياسيون ديالو. غنبدا بلا زون هادي اللي غيخرج فيها الرقم ديال التيتر ديال بال او النيميرو د بال. دونك هي هادي غنكليكي فيها. غنمشي لونغلي دوني. دونك غريكوبير الرقم انطلاقا من هاد الاي دي اللي تيخرج ليا في هاد تيكستي اي دي بال. دونك سميتها تيتر اي دي بال. دونك هنا كاينه سورس كونترول نقاط التتابع كنكليكي فيها. دونك غنستعمل لا فونكسيون ان زد ايكال ان زد. الوغ الفاريون هنا يعني هو لو شون هو تيكستي اي دي بال، هادي هي لا فالور ديالو من غير ريكوبيرا بوين فيرغول. الا كان خاوي شنو هي لا فالور اللي غتخرج؟ هو لو فيت. دونك غيومي جوج ديال لي غيومي كتعني هي لو فيت. فاليو اف نول. جو فيرم، جو كليك سور اوكي. نعاود نجربو نسجلو افيشاج. فوالا هي كتخرج هنا 26 هنا. اذا لا فالور الا كانت هذه عامره غتعطي 26 هنا هي نفسها. كليكي على انولي ونعاود نفتح الفورمولار بالمود كرياسيون. دوزو عاوتاني لو توتال اور تاكس. التوتال اور تاكس غياخد لا فالور ديالو من هاد لو شون هذا. بالنسبه لهاد لو شون هذا هو هذا سميتو التوتال اور تاكس، غياخدو من هاد لو شون هذا. تذكروا معايا هاد الاسم هذا كنت سميتو انا في الحصه اللي قبل، كنت عطيتو الاسم تي اكس تي اور تاكس. هي ريكوبيرا من هاد الفورمولار اللي مفتوح. اذا غنجي هنا لهاد لو شون هذا الفوقاني، ندير اف 4 دوني لونغلي دوني سورس كونترول نقاط التتابع. اذا غنجي هنا ديجا عندي الفورمولار هو مفتوح اف اجو. نكليكي على البلوس ديالو ها هو كاين في وسط منه كاينه سو فورمول اس اف ديتاي. كنكليكي فيه دونك ريكوبيرا من لو شون تيكستي اش تي. دوبل كليك عليه. تري بيان، نكليكي على اوكي. ولكن المشكله الا كان هذا خاوي غيعطينا ديما واحد الفالور نول. حنا بغينا ما نديروش هاد الطريقه هادي، نستعملو ان زد حسن. غادي نعاود نرجع للفورمول. دونك هادي غنمسحها باش نعاودها. غنكتب ان زد. الفاريون غادي ريكوبيري هو داك لو شون. غنمشي لاف اجو، من هنا غنختار اس اف ديتاي ونقلب على تيكستي اور تاكس. هذا هو الفاريون بوين فيرغول. في حالة ما كان خاوي غيعطيني فاليو اف نول، غيعطيني لا فالور زيرو. دونك غندير اوكي اي جو كليك سور اوكي. نعاود نفس العمليه بالنسبه لو شون اللي حداه هذا ديال تيفيا كي كاينه اف 4 سورس كونترول نقاط التتابع. دونك نكتب لا فونكسيون ان زد. فاريون غنجيبها من هاد الفورمولار اف اجو بلس اس اف ديتاي سو فورمولار ديتاي تيكستي تيفيا. اوكي. نسيت شي حاجه، نسيت القوس ما زديتوش. الا نسيتي القوس ما زديتيش كتاك ليرور. دونك اوكي نسد هادي. نجي عاوتاني لو شون الاخراني هو هذا ديال تي تي سي اف 4 دوني سورس كونترول نقاط التتابع. دونك غنكتب لا فونكسيون ان زد. الفاريون لا فالور اللي غيريكوبيري غيمشي للفورمولار اجو اس اف ديتاي وغادي يجبد ليا هاد لا فالور ديالو من هاد تيكستي تي تي سي. نسد القوس ديال ان زد. اوكي غادي نتيستيو دابا نسجلو بعدا نمشيو لافيشاج مود فورمولار. اذا هو عطاني زيرو حيت هادو الا مشيت ديتاي هادو خاويين، هادو تا هما فيهم زيرو يعني نول.
اذا عطاني زيرو. من غيتعمروا هادو تلقائيا غادي يبان لي ريزولتا. نجربوا دابا، نختاروا شي كليون، نمشيو للديتاي ونختاروا شي ارتيكل هنا، شي ريفيرونس. فوالا نكتب شي هنا شي كونتيتي، نكتب مثلا جوج. لو بري سي 150. تلاحظوا معايا ها هو تبدل لي الريزولتا، هو خرج هنا مكتوبه 300، هنا عطات 300. نزيد شي واحد اخر عاوتاني، نجي هنا باغ اكزومبل ندير 200، ونجي هنا ندير باغ اكزومبل صافي. هنا ما نديرش كونتيتي، ندير باغ اكزومبل 3. فوالا اتسيتيرا. كاين حوايج اخرين اللي خصكم تتابعوا ليها، ربما راه ما انتبهتوش ليها. شوفوا معايا ملي نختار شي ارتيكل جديد، جو سي با، ناخذ هذا كونتيتي، نكتب واحد ولا جوج. لا بري باغ اكزومبل 500. واخا كنبقى في نفس لالين الريزولتا هنا كيتبدل، ها هو تبدل، عطاني هنا جوج في 500 هي 1000، ولكن هنا ما تحددش. علاش؟ لان باقي حتى تتكليكي هنا في لو فيد خص هاد لا ليست اكtualiser باش هادو يبان فيهم ريزولتا. يعني تنكليكي هنا في لو فيد عاد كيعطيني، وهذا ما يمكنش، لان ربما الواحد يجي بالغلط يبقى محط كورسور هنا ويمشي يدير فاليدي، اوتوماتيكمون يمشي له هاد الريزولتا كامل غلط. دونك سي بور سولا خصو يتحدد اون فوا انا نفاليدي، نكتب الكونتيتي وندير اونطري او لا بري يونيتير ندير اونطري، نبقى في نفس لا لين، خصو هذا يتحدد. اذا غنلغي العمليه ونعاودو نديرو هاد لاكtualisation. سي تري سامبل. غنمشي لمود كرياسيون وغنمشي للديتاي دو بي ال، وغنمشي لهاد لو شون هذا اللي سميتو كونتيتي، ها هو كونتيتي دو فونت، هذا وهذا سيليكسيونيهم بجوج. باردون اسمح لي. دونك انا درت كيفاش كنسيليكسيوني الاولاني، كنكليكي عليه شيفت ولا كونترول وكنكليكي على هاد الشون اللي حداه، كندير لا في بروبريتي اف 4 وندير هنا ايفينمون ابريماج، يعني ابري ميزاجور، غادي اكtualiser ليا لا ليست باش هادو التحديد ديالهم يبان الريزولتا ديالهم. دونك كنجي هنا نوقع اما ابريماج ماشي افونماج، ابريماج، واما سور بيرت دو فوكس حتى هي تخدم لك، اولا سور سورتي حتى هي تخدم. بيرت فوكس يعني من الكورسور كيتبدل ما كيبقاش في بلاصتو. فوكس هو لو كورسور، هو هذا اللي كيبقى يكلينيوتي. دونك نختار بابريماج، نكليكي على نقاط التتابع، جينيراتور دو ماكرو، نختار واحد لاكسيون تري سامبل، غنكليكي هنا لاكسيون سميتها اكtualiser، tout simplement actualiser. وغادي نسجل لا ماكرو، وغادي نجرب دابا. غنسجل افيشاج مود فورمولير، غادي نختار شي كليون هنا ديتاي دو بي ال. دابا غنختار، غتشوفوا معايا، غنكتب لا كونتيتي 3 مثلا، لو بري نكتب وندير اونطري. فوالا هو تحدد لي الريزولتا، هو بان. نفس الشيء لازت واحد اخر عاوتاني. alors quantité جوج par exemple، une fois نحدد مثلا هادي، ندير التحديث، فوالا هو كيتبدل. دونك سي تري بيان بالنسبه ليا، راه خدام. غادي نلغي العمليه باش ما نسجلش، حيت باقي فاليدي ما درتلاش البرمجه ديالها. الوغ بالنسبه للفاليد البوطون فاليدي، خصني نكريلو لا روكات ديالو، هي الاولى ديال الميزاجور، باسكو يحدد لي المعطيات الجدادين، لان لاجو كيتسجل فيه غير النمره وهذا الشيء د لا دات والمود ريغلومون، ما كيزيدش يسجل لي الكليون وما كيسجلش ليا لي زانفورماسيون ديال التوتال اور تاكس وتوتال تي في او تي تي سي. اذا غنلغي، غنكري لا روكات د ميزاجور اللي غتعاود تحدد ليا هاد العمليه دي. دونك غنمشي لونغلي كريي، كرياسيون دو روكيت. الوغ لا روكيت غادي تبازا على لا طابل بون دو ليفريزون، نختار لا طابل بون دو ليفريزون، دوبل كليك، جو فيرم. غادي ندير نجليسي لي شون كاملين، دونك واحد بواحد، اولا نسيليكسيونيهم كاملين بشيفت ونجر واحد فيهم كيتزادو كاملين، وغنبدا ندير لا ليزون بيناتهم. الصف الاولاني اللي غيكون فيه الكريتير، او بعد اول شيء غادي يكون تيب دو روكيت سي ميزاجور، غيكون فيها الكريتير باش التحديث غيحددو بالاي دي بي ال. اي دي بي ال تلقى من الاي دي بي ال ديال الفورمولير اللي مفتوح، الفورمولير ديال لاجو. دونك غنجي هنا الكريتير ديال اي دي بي ال، بوطون دروا كريي، غادي نمشي للبروجي ديالي،
غنمشي للفورمولار دونك هنا ما عنديش مشارجي ما عنديش مفتوح دونك غنمشي تو لي فورمولار الوغ هما هادو نزيد نكبر شي شويه هو اجون بون ليفريزون دونك غنقلب على الاي دي تكستي اي دي بال دونك هذا هو الكريتير اوكي هادو شنو هو التغيير اللي غيدار هذا ما غيغيرش فيه حيت هذا تسجل دافونس غادي يغير ليا الميزاجور غتطبق لهاد لي شون اللي باقين دونك لو شون الاول هو الاي دي بال اي دي سي ال تي دونك غنمشي لميزاجور ماشي كريتير كريي باز دوني نمشي للفورمولار تو لي فورمولار اجو بون ليفريزون دونك هذا غيمشي مع تكستي اي دي سي ال تي تكستي اي دي سي ال تي ندير اوكي نقدر ندير واحد العمليه سهله نشد هذا نسيليكسيوني حد علامه استفهام علامه التعجب هنا داكوغ لكم الطريقه حتى هي سهله ما نسجلش كلشي او لا نسجل كلشي حتى هي سهله كنترول سي اوكي نجي لهاد لو شون هذا دات بي ال بوطون دروا كريي نجي هنا كولي بكونترول في غادي نمسح هذاك لو شون الاخراني خليها تكستي ونختار لو شون كوريسبوندون دونك لو شون هو دات بي ال كنكليكي عليها دو فوا كتجيني ساهله كنجي عاوتاني المود بي ال نفس الشيء بوطون دروا كريي كولي بكونترول في كنمسح حتى التكستي دونك هذا المود تكستي مود بي ال غندير اوكي بالنسبه لأوبسيرف نفس الشيء كريي كونترول في خلي حتى التكستي اوبسيرف بي ال الشون كوريسبوندون ديالو بقى لي توتال اور تاكس دونك نفس الشيء كريي كونترول في دونك هذا ما سميتوش تكستي سميتو توتال انا ندير الحرف الثاني توتال اور تاكس توتال اش تي اوكي نفس الشومان بوطون دروا كريي كونترول في نمسح هذا سي توتال تيفيا نختار توتال تيفيا وندير اوكي بقى لي اخر شون هو هذا كريي كليك ضربه كريي كونترول في تكستي توتال تي تي سي ها هو خرج ليا توتال تي تي سي اوكي صافي غادي نسجل هاد لا روكيت نعطيها اسم ندير انغوجيستري ار تيري 8 ابديت يعني ميزاجور تيري 8 اجو بال يعني غتموديفيي هذاك لاجو اللي درتي من قبل اوكي غادي نسد هاد لا روكيت وغادي نيكزيكوتيها في البوطون فاليدي دونك غنفتح الفورمولار ديالي اجو بون ليفريزون بمود كرياسيون غنمشي للبوطون فاليدي كليكي فيه F4 نمشي لإيفينمون سور كليك نقط التتابع ديال بتين فاليدي دونك هنا غنختار جينيراتور دو ماكرو اوكي من بعد غنختار افيشي توت لي زاكسيون دونك غنختار لاكسيون الاولى هي سي سي باش نتيستي بها الا نسى ما عمرش لو شون ديال كليون نخرج له واحد الميساج دونك سميتها تكستي اي دي سي ال تي الا كانت ديفيرون لو فيد الا كانت عامره يعني تخالف لو فيد عادي ينفذ ليا الامر ديال ليكزيكسيون دو لا روكيت اذا غنجي هنا غنختار الامر هي افيرتيسمون لان روكيت دو موديفيكاسيون فيها لي ميساج غنجي قبل من بعدها غادي ندير اوفرير روكيت هيا الروكيت ديالنا سميتها روكيت ابديت لاجو من بعد غيفيرمي ليا لا فوناتر غيجي هنا غيكليكي هنا لاكسيون لي موراها هي فيرمي فوناتر بوتيتر انا دونك ماشي مشكل بعد غادي اكتواليزي ليا لا ليست غنجي هنا ندير افيشي تو انغيسترمون لاكسيون لي مورا وغنجي سينون اجوتي سينون الا كان العكس غيعطيني اليرت ديرور دونك نكليكي على سينون دونك البلوك سينون غادي ندير فيه لاكسيون زون ميساج غنختار زون ميساج لو ميساج ديالي غنكتب اللي عجبك اسيي
de remplir إلا نسى خلى هذاك لو شون خاوي يخرج له الميساج essayer de remplir le champ نديرو par exemple le champ client. Le type ندير par exemple information l'icône اللي بغيتي تخرج le titre champ manquant le titre ديال la boîte de dialogue. Très bien. Donc les actions اللي غيكونوا je clique sur enregistrer fermer enregistrer مرة أخرى وغنجربو دابا نديرو المود فورمولير غنسيزيو وغنشوفو واش غيتسجل. دابا بعدا نهبط هادي شويه هادي هي تسجلت هنا غتلقاو 26 هي تزادت ها هي على اكtualiser حتى هي خاويه ما فيهاش هاد لي زانفورماسيون هادي ما فيهاش الكليون وما فيهاش توتال اور تاكس. اذا غنعمر دابا الكليون هو الاول دونك غنمشي للكليون غنختار باغ اكزومبل هذا مثلا غنمشي دابا للديتاي غتشوفوا العمليه كيفاش غتوقع ديتاي. دونك اون فوا نختار ريفيرونس دونك غتخرج الاي دي بي ال اوتوماتيك لان هنا كاين غولاسيون ما بين هاد سو فورمولير ما بين اي دي تكستي اي دي بي ال. دونك غنعمر غير لا كونتيتي ندير باغ اكزومبل جوج لو بري ندير مثلا 1000 اون فوا نفاليدي بونطري ها الكالكول كيتجينيرا الفوق نزيد شي واحد اخر ندير الثاني مثلا ندير كونتيتي باغ اكزومبل 3 لو بري سي 200 باغ اكزومبل اونطري فوالا. دونك عقلوا على التوتال اور تاكس ديالو هي 2600. المهم هادو راه يخرج لنا اون فوا نكليكي على فاليدي غادي نلاحظوا هي تزادت ها هي تحدثت ها هو عطاني الريزولتا هنا تسجل لي هنا لتحت. دونك فوالا ها هو الريزولتا. دونك سي كاين شي مشكل في هاد كلافي عندي اليوم ما عرفت مالو ما كيبغيش فوالا هي هنا كاينه هنا نعطيكم هاد لامبلاسمون ها هي تزادت. تري بيان. هادو اللي بقاو من قبل هادو كيفاش غنحلوا لهم المشكل ديالهم لان هادو الريزولتا ديالهم ما تسجلش لان توتال اور تاكس. اذا مي غندير دابا ندير العكس ندير اجوتي ان بون ليفريزون الا خليت هذا خاوي درت فاليدي ها الميساج ديرور كيعرض ايسي دو رومبلير لو شون كليون لان هذا خاوي. اوكي غادي نلغي العمليه. تري بيان. هادو كيفاش غنعمرهم غادي تتبعوا معايا عمليه غنديرها باش نعمرهم لي كالكول ديالهم بلا ما نبقى نسيزيهم مانيوالمون لان اللي قبل ما كانش فيهم التوتال اور تاكس والتي في والتي تي سي. اول شيء غنكري لهم واحد الروكيت ضروري لا سوفغارد ملي غيجيب هاد لي دوني خصهم يجيبهم من واحد لا طابل غيريكوبيرو من واحد لا طابل ولا طابل هادي غيكون فيها الريزولتا د كالكول الا انا باقي ما درتش انا الريزولتا د كالكول داكور ديال التوتال ديال كل وحده. غادي نمشي اول شيء غادي نكري واحد لا روكيت اللي غتكري لي نوفيل طابل. لا طابل غنسوبريميها في الاخر ما نحتاجهاش من بعد. اذا اون فوا ندير لامبورطاسيون ديال لي دوني ديال التوتال اور تاكس و تي في ونمسحها ما عندي ما ندير بها لان غير باش نريكوبيري بها لي دوني. غادي نمشي لونغلي كريي كرياسيون دو روكيت غادي ناجوتي لا روكيت غنمشي هنا لونغلي روكيت ار ديتاي بي ال كليكي لها دو فوا وغادي نختار لو شون اي دي بي ال اي لي 3 شون الاخرانيين ديال ام ار تاكس نسيليكسيونيهم 3 نجلسيوها غير واحد هنا هما هنا تزادوا. من بعد غنبدل العمليه غنجي هنا لسيغما اللي الفوق غنكليكي عليها كتزاد لي لا لين اوبيراسيون غادي نبدل هاد لي 3 اوبيراسيون اللي عندي هنا ديال ام اور تاكس و تي في و تي تي سي. كليكي هنا ردا صوم حتى هادي ردا صوم لا ليست ديالها وحتى هادي ام تي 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 سي صوم. تري بيان. من بعد غادي نكريي غادي نيكزيكوتي لا روكيت. النوع ديال الروكيت سي كرياسيون دو طابل. هاد الروكيت غتكري لها ملي كدير لها اكزيكوتي راه كتعطيك الريزولتا ديال الحساب ها هو شفتو معايا توتال ام تي اور تاكس تي في او تي تي سي. ولكن خصها تكري ليها طابل هذيك لا طابل هي المصدر اللي غنجيب منها لانفورماسيون. ما يمكنش دير الميزاجور ما بين روكيت و طابل خصها تكون طابل اي طابل. اذا غنمشي نرجع لمود كرياسيون ديال هاد لا روكيت غادي نمشي هنا البوطون هاي كاينه هنا الفوق كرياسيون دو طابل كنكليكي فيها
هنا تيقول لك نون دو طابل، نعطيها شي سميه نسميها مثلا تي توتال باغ اكزومبل توتال بي ال باش نعقل عليها. تي توتال بي ال من غندير اوكي غادي يكري ليا هاد لا طابل هادي، ندير اوكي ومن بعد غندير اكزيكوتي، يعطيني بان راه تكري لك واحد لا طابل زالي كولي 26 لين دون اون نوفيل طابل. غندير وي، هيا لا طابل تكريات، يعني تا لا روكيت يمكن لها تكري لا طابل. ها هي سميتها توتال بي ال. الا مشيت فتحتها نلقى هي نسخه ديال الروكيت، ها هي نفسها، هاي هادي راه بحال هادي نفس لي دوني اللي وريتكم قبيله، هاهما بالاي دي بالكالكول ديالهم. تري بيان، هاد الروكيت هادي صافي غنسدها نكليكي على فيرمي ديالها بلا ما نسجلها، ما عندي ما ندير بها حتى انا سوفغارديت لي دوني ديالها في هاد لا طابل تي توتال بي ال. الوغ شنو غندير دابا؟ نكري لا روكيت دو ميزاجور، نسد هادي سد هذا ما عندي ما ندير به، حتى هاد بون ليفريزون هو اللي غيخرج فيها النتيجه. غنكري واحد روكيت ميزاجور كريي. الوغ غنمشي كرياسيون دو روكيت، غادي نختار جوج ديال لي طابل. لا طابل الاولى هي بون ليفريزون، دوبل كليك، ولا طابل توتال بي ال اللي كرييت دابا. دونك كدوز بيناتهم اوتوماتيكمون الغولاسيون، سي بيان. غنختار لي شون اللي غندير لهم ميزاجور، هما هادو اللي عندي هنا في البون ليفريزون، توتال اور تاكس جليسي الاول، توتال تي في ا و توتال تي تي سي. من بعد غنبدل لو تيب ديال لا روكيت، غنكليكي على روكيت ميزاجور، كاينه على البوطون ميزاجور. اذا الميزاجور ديال هذا منين غنجيبها؟ غنجيبها من هاد لو شون هذا، من هاد السون دو ام تي اور تاكس، داكوغ. وهذا غنجيبها من هذا، كل واحد عنده شون كوريسبوندون. غنجي هنا الميزاجور تو سامبلومون ميزاجور، وغنكتب الاسم ديال لا طابل، هي الحروف الاولى، اولا نمشي هنا للميزاجور وندير كريي. الا بغيت افيشي سميتو هذا اللي كيقولوا له جينيراتور ديكسبرسيون، حتى هي صحيحه. كتب غير الاسم الاول ديال لا طابل تي تيري لويت توتال بي ال، اما دير لو سين بوين اولا لو سين علامه تعجب بوين باش كتريكوبيري لي شون، اولا علامه تعجب حتى هي صحيحه. دونك ندير علامه تعجب ريكوبيري لا فالور ديالو من سوم دو ام تي اور تاكس، وندير اوكي. ها هو تسجل لي انا. نقدر بلا ما ندير دابا جينيراتور نجي لهنا نكتب تي تيري لويت توتال، هي خرجت ليا علامه تعجب اولا بوين ام تي تي في ا. شون الثالث هو تي تيري لويت توتال تي تي سي، غيريكوبيرا من تي توتال بي ال علامة تعجب. لو شون هو ام تي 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 سي. غادي اكزيكوتي لا روكيت، غتشوفوا كلشي غيدار. غنكليكي على اكزيكوتي باش نفيريفي. يعني هو يقول لي فوزالي ميتر ا جور 26 لين. دير وي. غنمشي دابا لا طابل بون ليفريزون، غتلقاو هما لي دوني هما تعمروا، هادوك قبيله كانوا خاويين. توتال بي ال، توتال ديال كل بي ال ها هو تافيش هنا، زائد هذيك البي ال اللي زدت قبيله 26. ها هي لي زانفورماسيون. فوالا هذا سي ان تروك الا بغيتو ديروا تحديد المعطيات انطلاقا من جوج ديال لي روكيت. الروكيت الاولى كتكري لا طابل، والروكيت الثانيه كدير لا ميزاجور. هاد الروكيت هادي دونك سي بيان، دونك عندنا لي دوني مقادين. هاد الروكيت بغيتو تسجلوها تخليوها عندكم، تسجلوها باش ما نعرف الا وقع شي خطا ولا شي حاجه تقدر ما بغيتيش دونك تي بو ليليمينا. ما نسداش لان ديجا ندير نو، ما نسجلهاش. نعاودو العمليه، نسجلو شي بون ليفريزون جديد. كليكو على اجور بون ليفريزون، نختارو لو كليون هنا باغ اكزومبل هذا، نبدلو المود نديرو شيك باغ اكزومبل ديتاي بي ال. دونك غنختار ريفيرونس بوتيتر هادين مثلا كونتيتي 3، لو بري يونيتير باغ اكزومبل 150. نجي عاوتاني ندير مثلا شي ريفيرونس اخرى، ندير مثلا 5000 باردون كونتيتي نديرو جوج ولو بري 5000. فوالا بارك جوج. ها هو الريزولتا هو كيخرج هنا. اون فوا كليكي لا فاليدي، هما عطاني على هاد الميساج حيت ما كاينش طابلو شي طابل اللي غتاكتواليزا. دونك عاديه
حيت كاينه لاكسيون هنا ديال افيشي تو اونسترومون، كان عليا نخلي هاد لاطابل مفتوحه باش نشوف النتيجه. ماشي مشكل، نكليكي على اوكي، جو فارم، نمشي لبون ليفريزون، نلقى ها هو تزادت 27 بالكالكول ديالها هو تحسب. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين، هذا شويه طويل ولكن هذا تري امبورطون، لان هادو لي فورمولير اللي تيكونوا امبريكي يعني فيهم دي سو فورمولير، دونك خاصكم تكونوا كتعرفوا تخدموهم. هذا سي اون ميثود، يعني كاين بزاف الطرق، يمكن نعطيكم شي طريقه اخرى عاوتاني باش تخدم ماشي بطريقه لي زونغلي، كاين تخدم بلي بوطون ايتترا ولا ماشي مشكل. جانول يمكن هادو نفسهم غيتعاودوا في نفس العمليه بالنسبه لاجو البوند كوموند. حدنا عاوتاني البوند كوموند تا هو غيكون بحال هاد البوند ليفريزون، وغيكون عاوتاني فيه الديتاي ديال البي سي، وغيكون عاوتاني الفاكتور تا هي غيكون فيها الديتاي ديالها والدوفي الديتاي ديالو ايتترا. دونك غيكونوا تا هما فيهم لي سو فورمولا. كنشكركم بزاف على هاد المتابعة، وإلى الحصة أخرى إن شاء الله. يلا تبارك الله عليكم، إلى حصة أخرى. أريتي